السلام عليكم ورحمة الله. معكم أسيل بادخن، طالب سنة خامس. اليوم إن شاء الله راح أقدم لكم محاضرة بعنوان Inflammatory Bowel Disease. هذا الموضوع جدا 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 مهم. سبب ذلك أنه من أكثر الأمراض تعقيدا لما نأتي على أرض الواقع. المرضى المصابين بهذا المرض يعني يجوك برزنتيشن جدا متشابهة. ما راح أطول عليكم مقدمة كثيرة، راح نكتشف إيش هو هذا المرض، كيف يصير، وإيش أنواع اللي تندرج تحت هذا المرض بشكل دقيق. راح نفهم بشكل بسيط كيف نحن نقدر نشخص شخص عنده الانفلاماتوري باول ديزيز أو الاي بي دي. لكن دائما ما أحب أنا أربط الموضوع بقصة صغيرة عشان الموضوع يثبت في مخنا ونقدر نسترجع هذه المعلومات اللي حنذكرها إن شاء الله في هذه المحاضرة. عنوان القصة اليوم is mist and ashes and the name does really reflect IBD. في منطقة أو بلد في عالم ما، هذا البلد اسمها غاسترونا. هذه المدينة أهلها انصابوا بداء غريب. هذا الداء كان يتشكل في آلام متكررة في البطن، مع نزيف، مع استفراغ، وانتفاخ في البطن إلى ما هذا الشخص المصاب يتوفى. تقريبا كل من في هذه المدينة أصيب بهذا المرض وتوفي على إثره، وعندما توفى أغلب هؤلاء أصيبت المدينة بحريق جدا كبير. انحرق كل ما في هذه المدينة، وكان هنالك ناج واحد. هذا الناجي هو اللي يريد أن يكتشف ما الذي أصاب سكان مدينته ومن تسبب بذلك. وهذه القصة الصغيرة جدا فيها كثير من التشابه مع الموضوع اللي حنتكلم عنه اليوم بإذن الله. في هذا السلايد عندنا اللي هي الأوبجكتيف حقت today's topic. راح نتكلم إن شاء الله عن how to describe and distinguish the inflammatory bowel disease، وكيف نفهم إنه لنا في نوعين أساسية من IBD. نعرف إنه كيف إنه هذه الأمراض تتشابه وتتداخل فيما بعضها، وراح نفهم الكاركترستيك حق المرض. راح نركز على الجيناتيك فاكتورز، وراح نركز على الانفايرمنتال فاكتورز. وعشان نسهل ونبسط الموضوع قسمت المحاضرة 3 أقسام رئيسية. القسم الأول راح يتكلم فيه عن تعريف المرض، عن الباثوفيسيولوجي حق المرض، والريسك فاكتورز المرتبطة فيه. بعد ما نفهم كيف المرض صار، إيش الريسك فاكتورز المرتبطة فيه، راح يسهل علينا الأعراض والأشياء اللي تصير في هذا المرض، من radiological changes، من pathological changes and histopathological changes، و presentation as signs and symptoms. فصير نسهل نربط الأعراض بالسبب عشان ما ننساها. وبعد ما نفهم كيف المرض يصير، وبعد ما نفهم كيف الأعراض تظهر على المريض، راح نعرف كيف نعالج المريض، لأنه بشكل كبير جدا الانفلاماتوري باول ديزيز نعالجه على حسب كيف المريض جاك، على حسب أعراضه، على حسب شدة الأعراض. راح نفهم هذا كله إن شاء الله لما نوصل مرحلة المانجمنت. طيب part 1 definition. ودائما في الطب التعريف يسهل علينا استيعاب المرض ككل عشان ما ننساه. ال IBD اللي هو الفول نيم Inflammatory Bowel Disease عبارة عن idiopathic disease. طيب هذا ال idiopathic disease caused by dysregulated immune response to the host intestinal microflora. الديفينيشن قد يظهر للبعض إنه simple to understand، لكن لما تقرأ زيادة عن ال IBD تستوعب إن التعريف is really confusing. طيب كيف idiopathic؟ إيش dysregulated immune response؟ ناخذها حبة حبة. لما نقول inflammatory bowel فأنا أسأل نفسي inflammatory يعني it's inflammation، معناته disease process ما هي infection، ما هي مثلا autoimmune disease، ما هي ischemia، it's an inflammatory. طب هذا الانفلاميشن اللي قاعد يصير من وين جاي؟ إيش سبب الانفلاميشن؟ من وين جاي؟ وين يأثر؟ طيب وين يأثر نفهمها bowel من bowel disease so it's affecting your bowel. بس السؤال الثاني، هل فعلا الانفلاميشن فقط in the bowel، ولا does this inflammatory process goes beyond our bowel? That's a very important question to remember. الشيء الثاني، كيف هذا الانفلاميشن قاعد يصير؟ هذا الانفلاميشن كيف قاعد يصير؟ نقدر نفهم شوي من التعريف. Dysregulated immune response، نحن نعرف الاميون response تصير في جسمنا أو الاميونيتي لها علاقة بtriggering inflammation in our body in response to a foreign body.
طب هذا الريسبونس الطبيعي لما يصير عندي ريسبونس طبيعية انه هذا اللي يصير انه ما يأثر علي، لكن هنا قال لنا dysregulated معناته في شيء تأثر على تنظيم هذه العملية، وهذا اللي أثر عليه مش فاهمينه بشكل واضح جدا وليش قاعد يصير، عشان كذا حنسميه idiopathic. وهذا الريسبونس يصير استجابة للمايكروفلورا. كيف المايكروفلورا؟ المايكروفلورا هي بكتيريا موجودة طبيعية في جسمنا. طب إيش اللي صار وخلى هذه المايكروفلورا بالنسبة لجسمنا تعتبر فورن بادي وأدى إلى كل هذه المشاكل في البيشنت؟ راح نتعرف إن شاء الله عليه في السلايدات القادمة. Inflammatory bowel disease it's not، لما أقول IBD it's not a one disease، يعني أنت ما يصلح تجي تشخص مريضك تقول this patient is diagnosed with IBD. طب which one is it؟ ulcerative colitis ولا Crohn's disease؟ فلازم نحن نعرف إنه there are major two types ulcerative colitis and Crohn's disease. وهذا التركيز الأساسي حق هذه المحاضرة، راح نركز كيف نقدر نفرق بين هذول النوعين من ال IBD. طبعا نرجع شوي لهذا السطر، قلنا major types معناته إنه الموضوع مو مقتصر على فقط Crohn's disease وعلى ulcerative colitis. بأرض الواقع أحيانا يصعب كثير على الطبيب إنه يحدد هل هو Crohn's disease ولا هو يحدد هو ulcerative colitis، من كثر ما ممكن الأمراض يتشابهوا مرة كثير وتداخلوا مع بعض. ففي هذه الحالة نحن ممكن نسميه indeterminate type، يعني نوع غير محدد من IBD، مش عارفين Crohn's disease ولا ulcerative colitis. وهذه النقطة جدا مهمة، معناته إن IBD is a spectrum أو مساحة أكبر من نحن ما نتخيل. يعني الموضوع مو فقط محصور على Crohn's، مو محصور على ulcerative colitis، ومعناته إنه فعلا نحن we are missing a lot of information عشان نفهم هذول المرضين. فعشان كذا علاج المرضين هذول، اكتشاف المرضين هذول جدا صعب، وقلة المعرفة وفهم هذا المرض أساسا يؤدي إلى delay في الdiagnosis في كثير من المرضى للأسف. ونحن عندنا من أهم الأشياء نحن لازم نسويها إن نحن we diagnose the patient early to avoid delaying عشان يصير في treatment أفضل للمريض. وكل هذا أشياء حنحاول نفهمها in the next slides. Okay, so whenever we are talking about a disease, it's very important to focus على الإبديميولوجي، قد إيش المرض ينتشر وقد إيش المرض is common. Crohn's disease. Crohn's disease incidence varies from country to country. هذه الستيتمنت جدا جدا مهمة. لما أنا أقرأ وأستوعب إنه الانسيدنس تفرق من بلد إلى بلد، معناته إنه في فاكتورز كثيرة تأثر على ظهور هذا المرض. genetic factors, environmental factors تختلف من منطقة إلى أخرى. والمرض أساساً منتشر بشكل أكبر في الكوكيجيان بيبل أو الوايت بيبل، الناس موجودين في نورث أمريكا والناس موجودين في اليوروب، هم أكثر ناس يتأثرون بهذا المرض. الموضوع قد يكون مرتبط بالجيناتيك وأيضا their lifestyle، لأنه لما الدول مع التقدم بدأوا يتحولون إلى western lifestyle خصوصا في الدايت، بدأت الانسيدنس حق Crohn's disease والulcerative colitis as well increases in those countries, and some of these countries is our country Saudi Arabia. Saudi Arabia it's one of the countries لما بدأ يصير في western lifestyle بدأت حالات الكرونز والulcerative colitis تزداد. الستيتمنت الثانية ulcerative colitis incidence is stable. Okay. فلما نحن أقول لك إنه Crohn's disease varies والulcerative colitis is stable، معناته فعليا إنه these two diseases are different. They are not the same, and the factors affecting the incidence of these disorders is different. هذه الابديميولوجي الأكثر شيء بالوست أكثر من تكون عندنا بالسعودية أرابيا. اللوكال ابديميولوجي في السعودية still تعتبر يعني ما هي بكثير ستاديز على IBD، لكن الستاديز اللي لقيتها وموجودة كلها تثبت أن الحالات أو أعداد المصابين بالIBD قاعدة ترتفع عندنا، معناته there is something is going on، يا إنه الدايجنوزز عندنا تحسن فصرنا نشخص الناس أكثر بالIBD، أو إنه في فاكتورز دخيلة على مجتمعنا فأدى إلى ارتفاع الإصابة بالIBD. في كثير من الأمور تحكم ارتفاع الإصابات بهذا الشيء. ولما تروح للبراكتس وتشوف البيشنت لا يخلو surgical ward ولا يخلو medical ward ولا يخلو pediatric ward من ال IBD patient. You will see a lot of IBD patient سواء كانوا منومين أو جايين ياخذوا علاجاتهم في ال medical day ward أو جايين للعيادات كمراجعات. كثير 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 مرضى حتشوفون في ال IBD، فضرورة
علينا نفهم المرض هذا بشكل مرة كويس. هذا بالنسبة للتعريف الابديميولوجي. من التعريف الابديميولوجي أنا أقدر أفهم إنه في حاجات كثيرة قاعدة تصير عشان هذا الآي بي دي يصير عند البيشنت. الإكزاكت كاز للآي بي دي ستيل نحن ما عارفينه، ما نعرف ليش قاعد يصير، إيش التريجر ما نفهمينه، لكن الشيء اللي فاهمينه إنه في 4 فاكتورز كذا يشتغلوا مع بعض ويؤدوا إلى المرض. وأساسا أي حاجة في الميديسن unknown فهي مالتي فاكتوريال، في أكثر من فاكتور قاعد يشتغل مع بعض. هذه الفاكتورز ال4 الرئيسية هي الجيناتكس، الانفايرمنتال، الانتستينال مايكروبيوتا and the host immune response. نفهمها حبة حبة عشان نقدر نربطها كلها مع بعض ونفهم كيف الاي بي دي يتكون في جسم الإنسان. طيب. الجيناتيك فاكتورز، genes plays a very important role بالاي بي دي. It's أساسا a complex polygenic disease. والجيناتكس في الاي بي دي ما تأثر فقط على حدوث المرض، وإنما تؤثر أيضا على خصائص المرض. عشان كذا تشوف كل مريض عنده اي بي دي، كل واحد عنده شكل، كل واحد يجيك برزنتيشن مختلفة. هذا عنده مثلا اللي عنده كرون ديزيز يكون مثلا عنده إليو كولايتس، لا هذا لا عنده بس إليايتس، لا هذا عنده بس small bowel only، يعني جزء small bowel بس اللي هي اللي involved دون large bowel. هذا عنده perianal disease، لا هذا ما عنده. مثلا نفس الشيء للulcerative colitis، هذا عنده بس only the colon is affected، لا هذا عنده الكولون والريكتوم. فهذه الاختلافات يعني أيضا الجيناتك تحددها، فهذا يصعب علينا أساسا التشخيص وصعب علينا حتى علاج المرضى. فهذه نقطة جدا مهمة لازم نستوعبها، إنه it's a polygenic disease. بما أننا تكلمنا عن الجينز فمعناته الفاميلي هيستوري جدا جدا مهم. لوحده الفاميلي هيستوري يعتبر the largest independent risk factor for development of IBD. يعني أنت بس تحتاج إنه يكون عندك one family member عنده IBD عشان your risk increases، يعني ما يحتاج إنه يكون عندك ال other risk factors to develop IBD. لوحده الفاميلي history is important. عشان كذا لما أي patient يجيكي abdominal pain, diarrhea, weight loss, if you didn't ask about family history of IBD, that's very wrong. That's extremely wrong. You should always ask about IBD in those patients. It could be the reason, it could explain his symptoms, and it could put the possibility of IBD in your differential أعلى من أي شيء ثاني. فمهم جدا نسأل about it. هذه major genetic factors هي عندنا جين اسمه nucleotide oligomerization والautophagy genes and the T helper cell 17 pathway الانترليوكين والشغلات هذه حق الانفلاميشن. اللي بركز عليه أكثر شيء اللي هو NOD2 اللي هو CARD 15 جين. هذا الجين له وظيفة موجود في الأبيثيليوم حقة الانتستين. وظيفة هذا الجين إنه يعتبر a general sensor للبكتيريا، وأيضا a regulator للأميون ريسبونس. إيش معنى هذا الكلام؟ طبيعيا نحن عندنا في فلورا بالانتستين، حلو؟ هذه الفلورا في الانتستين جسم الإنسان يعني متعود عليها، لكن لما يكون في mutation بهذا الجين، هذا السنسور becomes crazy and start to see that bacteria as a big threat للفلورا، أو إنه حتى لو كانت مهي فلورا an actual bacteria شوفها يعني exacerbating a response، إنه that's too bad for our body. It will not sense the bacteria in the right way. In the same time راح يكون في عندنا الريسبونسز اللي تطلع من هذا الجين راح تكون exacerbated، فيصير عندنا a lot of inflammation. بما أنه it's a genetic mutation فالموضوع حيظل مستمر وكرونيك. فهذه سبب يعني أو سبب تأثير الجين هذا في حدوث الاي بي دي. البعض قد يعتقد من كلامي هذا انه معناته اي مريض عنده اي بي دي راح يكون عنده هذا الجين. الاجابه لا، في ناس عندهم هذا الجيناتيك ميوتيشن وما جاهم اي بي دي، وفي ناس ما عندهم هذا الجيناتيك ميوتيشن وجاهم الاي بي دي. سو الموضوع beyond genetics حتى، فمعناته انه في other factors وفي other things تأثر على الموضوع، عشان كده احنا قلنا unknown الى الحين. فهذا تأثيره. تأثير الجيناتيك فاكتورز أثر على الأميون ريسبونسز، وهذا حيخليني أتكلم على العنصر الرابع اللي هو الأميون ريسبونس، اللي قلنا إنه يكون الهوست أميون ريسبونس يكون
في له مشكلة. المشكلة هنا بالاميون ريسبونس انه نحن عندنا نوعين من الاميون، عندنا اميون ريسبونس، عندنا innate immunity وعندنا acquired immunity. المفروض اللي يصير لما بكتيريا تدخل في الجسم الانيت immunity تشتغل اول وتحارب الموضوع هذا عن طريق النيوتروفيلز والدندرايتك سيل وشغلات هذه you know it from immunology. المشكلة هنا في deficiency بهذا innate immunity. فاللي بيصير انه الاكوايرد immunity اللي لها علاقة بالبي سيلز والتي سيلز هي حتشتغل. المشكلة هنا نحن عارفين لما نتكلم عن الاوتو اميون ديزيزز هي دائما جاية من البي سيلز والتي سيلز ايشوز، فنخسر التولرنس للفورين بادي والتولرنس للاشياء في جسمنا. فلما يصير انا عندي مشكلة انه الانيت سيستم ما يشتغل لكن اللي بيشتغل عندي الاكوايرد وفي له مشاكل اساسا، راح نخسر التولرنس للبكتيريا الموجودة في الجسم، فيصير في inappropriate response للبكتيريا. والمشكلة الثانية إنه هذه الأكوايرد immunity فيها memory cells، معناتها حتخزن المعلومات إنه هذا الفلورا is bad so always attack it. فعشان كده إحنا نقول dysregulated immune response، ومنها يظل الانفلاميشن مستمر عند المريض. فكذا نحن ربطنا نقطتين مع بعض، الجيناتكس مع الاميون ريسبونسز، وايضا بالعكس 3 نقاط ايضا مع الميكروبيوتا. السكند بارت اوف جيناتكس قلنا الموديفيكيشن للديزيز تكلمنا عنها severity والبرزنتيشن متعلقة بالجينز اللي هي الهيومن ليوكوسايت انتيجين اللي موجودة على الكروموسوم 6، وهذا ال HLA من أكثر الجينز حتسمعوها كثير بالأوتو أميون ديزيز وبالروماتولوجي بلاك، مرة مهمة. وراح أربط لكم هذا ال HLA بحاجة حنتكلم إن شاء الله عنها في الساينز والسيمبتومز. فكذا نحن فهمنا إنه الجيناتكس في الاي بي دي تلعب دور في الباثوجينيسيس وتلعب دور في الموديفيكيشن حق الديزيز برزنتيشن وسيفيريتي. environmental، نحن كبشر نعيش في بيئة، والبيئة نعيش فيها نتفاعل معها. طبيعيا انه هذا الانفايرمنتال فاكتور الى حد معين المفروض ما تاثر علينا، نتفاعل عليها بشكل صحيح. لكن لما يكون هذا الانسان susceptible لهذه الاشياء بسبب الجيناتيك ميوتيشن، لما يتعرض لهذه الانفايرمنتال فاكتورز لو حتى بكان شكل قليل قد تؤدي إلى حدوث المرض. وحتى لو ما كان الواحد جيناتيكلي susceptible لهذا الاي بي دي، التعرض المستمر لهذا الانفايرمنتال فاكتور يصير accumulation في الجسم أو cumulative effect على المدى الطويل ممكن يأثر على جسم الإنسان. بس ما نقدر نجزم إن الانفايرمنتال فاكتورز دائما راح تؤدي إلى اي بي دي، لكنها مهمة جدا نسأل عنها في الهيستوري and we identified for our patient لأنها أيضا مهمة لعلاج المريض وفي الكونسلنج لهذول المرضى. أول environmental factor هو smoking. السموكينج له تأثير مختلف على الكرونز وعلى ulcerative colitis. في الكرون smoking is bad. It increases the risk of the disease والexacerbation والrecurrency after surgery. لكن في ulcerative colitis is a protective. وبالعكس في دراسات سووها إنه النيكوتين كان كويس إنه يخفف من أعراض ulcerative colitis. لكن مو معناته إنه أنا أجي للمريض وأقول له yeah smoking is good, smoke because you have an ulcerative colitis. لا, smoking if it was good للpatient للulcerative colitis it will be bad for his lungs, is bad for his heart, is bad for the other body parts. It will increase his risk for other cancers. So you never tell your patient oh go smoke لأنه it's good for ulcerative colitis, or because you have a family history of ulcerative colitis please go and smoke. That's very wrong. طبعا لا. لكن smoking counseling للكرونز disease جدا مهم. If you have a Crohn's disease and he's a smoker, you should stop smoking لأنه it's very bad for him. وحتى لو ما كان smoking المرض is a chronic، يحط المريض تحت ستريس. حلو، يصير المريض متوتر وانكشس فممكن يبدأ الباد habits فيبدأ smoking. فأنت لازم تنتبه أيضا في المانجمنت of these patients على المدى الطويل for their mental health. And their mental health, if it wasn't good, they start to develop bad habits that will affect their physical illness. So always try to look for both the mental and the physical illness of the patient and try to control both عشان في الأخير تخرج بالنتيجة اللي أنت تبيها. هذه النقطة جدا مهمة about smoking.
النقطة الثانية اللي هي Non-Steroidal Anti-Inflammatory Medication. Surprisingly, and that's something I just discovered when I was preparing this lecture, إنه it has been studied إنه it can increase or causes the disease in the patients لو كانوا أساساً genetically susceptible and exacerbate the flares. It's not all studies they agree on that, especially لو كانت selective NSAIDs COX-2 inhibitors, لكن المشكلة أكبر هي مع non-selective بالأخص مع Crohn's disease. So if you have a patient who has a Crohn's disease, it's better to ask them not to use NSAIDs at all لأنها it can worsen their condition. فمهمة أيضا لو ننتقل لمرحلة الsymptoms بيكون في عندنا أعراض في الكرون والألسريتيف كولايتس قد تضطر من المريض أن يستخدم هذه الأدوية. راح أتكلم عنها إن شاء الله في جزئية السيمبتوم. فهذا هو فكرة الأنسيد. أكثر شيء نركز عليها على الكرون ديزيز إنهم يتجنبوها. الهايجين دائما نقول keep hygiene to avoid infections, it's for good for your health. لكن لما يكون موضوع too much إنه إنسان مرة ما يتعرض للميكروبس هذه، بالعكس ترى هذا increases the risk for IBD. فعشان كذا نلاقي الناس اللي عايشين بالمودرن أو بالسيتيز واللي يكونوا عندهم مرة الهايجين مرة كويس عندهم أعداد أعلى من IBD من الأماكن تكون poor و crowded. بس مو معناتها هذا نفتح الدعوة تكون إن عادي just have a poor hygiene و don't care about no. الموضوع إنه موازنة خصوصا بالأطفال. لو الطفل شال حاجة على الأرض وحطها في فم الموضوع إنه المفروض الأهل ما يصارخوا في الطفل ويجلطوا الطفل إنه إيش سويت. عادي خلوا الطفل يتعرض لبعض الميكروبس عشان لما نحن نتعرض للميكروبس خصوصا بالعمر الصغير كأن أنت قاعد تدرب الأميون سيستم، تدرب تقول له هذه بكتيريا وهذه فلورا don't attack it لكن البكتيريا attack it. فهو موضوع الهايجين هو موضوع التريننج للأميون سيستم to understand what is foreign body and what is not foreign body. في نفس الوقت it is a balance. yes, it may have a part to cause and affect an IBD patient. Nutritional factors وزي ما تكلمنا عنها في الويسترن لايف ستايل high sugar, الفات intake. والnutritional factors مو بس مرتبطة بالIBD حتى بالcolorectal cancer والgastric cancer as well. فالموضوع جدا مهم for overall health not only for IBD but they say إنه الناس اللي ياخذوا high fat وكذا معرضين أكثر للIBD. psychological factors الناس يكونوا under chronic stress and depression it seems that increases their relapses. فأنت دائما لما you have your patients ما تطالع في زي ما قلنا فقط physical, you also have to take care of the mental health of your patients لأنه they really can be the reason ليش مريضك مو قاعد يتحسن. ف always look for that خصوصا إنه it's chronic disease IBD, very bad disease, quality of life can get affected, الفاميلي يتأثروا من هذا المرض. فالإنسان طبيعي يكون under stress و anxiety وممكن يدخل في depression. So we always have to pay attention to that part. Appendectomy فيها أقوال كثيرة لكنها it's protective against ulcerative colitis و increases the risk for Crohn's disease. مو أي appendectomy يعتبر protective. Only الابندكتومي اللي سويناه عشان الابندسايتس وعشان الميزنتريك ليمفادينايتس وقبل عمر 20 سنة. إذا تحققت هذا الشروط في الابندكتومي تعتبر بروتكتيف. إذا ما تحققت فيها هذا الشروط وما لها أي تأثير على الانسيدنس حقت الانفلاماتوري باول ديزيز. الانتستينال مايكروبيوتا في أكثر من ميكانيزم they think إنه ممكن ليش الفلورا أو البكتيريا لها بارت أو لها تأثير على حدوث IBD. الميكانيزم الأولى intestinal dysbiosis. إيش معنى هذا الكلام؟ الله سبحانه وتعالى خلق الانتستين فيها أعداد محددة وأنواع معينة من الفلورا موزونة بنسب محددة، لا يطغى هذا النوع على هذا النوع ولا هذا النوع من الفلورا يزيد عن هذا النوع. لما يكون في زيادة بعض الأنواع على الأنواع الأخرى من الفلورا يبدأ يتحول الموضوع من حاجة مهمة بالنسبة لنا إلى حاجة pathological. خصوصا الإيكولاي لما يزيد عددها يعتبر something very bad و associated مع IBD. فهذا المقصود بالintestinal dysbiosis. specific pathogenic organisms نفس الشيء، إنه بعض أنواع الأورجانيزم ربطوها بحدوث IBD زي المايكوبلازما، بس إنه إلى الحين هذا عفوا المايكوبكتيريوم، بس إلى الحين هذا الموضوع مو هو أكيد. البكتيريا الأنتيجين المقصود فيها إنه الجسم يعتبر هذا الفلورا
foreign body ف it start to attacks it، أو إنه صح لو كانت pathogenic organism الreaction to that bacteria حتكون مبالغ فيها زي ما تكلمنا عنها سابقا. فنقدر نختصر الموضوع كالآتي، إنه الانتستينال ابيثيليوم يعتبر هو البارير. لما يصير عند الجيناتيك ميوتيشن بال NOD2 جين يبدأ يصير في عندي inappropriate responses وليكج بهذا الابيثيليوم، فتسمح بدخول الباثوجينز اللي المفروض ما تدخل inside the intestine، فيصير عندي أيضا inappropriate responses to these، فيصير في inflammation. فلما نحن نخسر البارير هذا وما يصير كويس وامبيرنج هذا الميكوزال بارير، راح ندخل أيضا في عملية الانفلاميشن والافكت حق الاي بي دي. الهوست اميون ريسبونس نفس الكلام اللي تكلمنا عنه سابقا. هذا بالنسبة للجزء الأول من اللكتشر اللي هو الريسك فاكتورز الاتيولوجي والديفينيشن. فالموضوع هو عبارة عن inflammation قاعد يصير بالباول. فالحين نتكلم عن الديزيز فيتشرز من ناحية السايت، من ناحية الجروس فاكتورز، من الجروس فيتشرز عفوا، والهيستوباثولوجي، راديولوجيكال والكلينيكال والأذر فاكتورز. نبدأ الحين نقارن ما بين كرون وبين ulcerative colitis بكل نقطة من هذه النقاط. أول شيء عشان نحن نفهم الأعراض ليش قاعد تصير كذا في المريض، ليش هذه الكونسيكونسز قاعد تصير في البيشنت، نحن لازم نفهم وين قاعد يصير المريض، لأنه لما نعرف إحنا وين الأناتومي اللي متأثرة، الفسيولوجي والفانكشن حقت هذا العضو راح تتأثر، فيصير في عندي هذه الأعراض المعينة. كرون ديزيز والسريتيف كولايتس، من الاسم واضح إن كرون ديزيز ألطف من الألسريتيف كولايتس، لكن الواقع لا. كرون ديزيز بالعكس هو يأثر على الجهاز، على الجي آي تراك كامل من the mouth to the anus. ممكن يأثر على الإسوفاجس، على الستومك، على every single part of the GI. هل المفروض الناس اللي يكونوا عندهم كرون ديزيز كلهم يكون عندهم الجي اي تراكت affected؟ لا، يختلف من مريض إلى آخر. في مرضى يكون عندهم small bowel، في مرضى يكون عندهم esophagus، في patient بس الإيليوم and so on forth. وأكثر منطقة تتأثر في الكرون ديزيز اللي هي الإيليوم والأسندنج كولون، ونسميها الإيليوسيكال ديزيز because الأسندنج والإيليوم are affected. هذا most common affected area. كذا الكرون ديزيز يحب الإيليوم، يحب يجي للإيليوم، ولما يأثر على هذا المنطقة اللي هي الإيليوم راح يصير في consequences معينة حنتكلم عنها إن شاء الله بالclinical feature. Ulcerative colitis on the other hand, it's only confined to colon and rectum. It's only affecting الcolon والrectum، وهذه النقطة جدا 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 مهمة لما نتكلم عن المانجمنت ونفهم ليش السيرجري تعتبر curative بالألسريتيف كولايتس. بعض البيشنت يصير عندهم الكولايتس مرة سيفير إلى درجة إنه ممكن جزء اللي هو الديستال إيليوم ممكن يتأثر، فيصير عندهم حاجة اسمها باك واش إليايتس. بس هذا مو معناتها إنه الألسريتيف كولايتس يأثر على الإيليوم، لا، معناتها من كثر ما الانفلاميشن جديد بالكولون تسرب وراح شوية للديستال بارت أوف ذا إيليوم. فعشان كذا it's really difficult أساساً نفرق ما بين الكرون والألسريتيف كولايتس. قد تتداخل الأمور ويوصل لمرحلة الطبيب يقول this could be undetermined type. فعشان كذا نقول لكم it's very important to understand that this is a very difficult disease to diagnose. طيب let's say الحين نحن we did a surgery, we opened the patient and we look at the intestine. What are the gross feature ما بين Crohn's disease وما بين ulcerative colitis؟ هل في بينهم فرق grossly when you look at it الانتستين is inflamed؟ yes، في فرق بينهم، وهذه الجروس فيتشر مرة مهم نفهمها عشان لما نحن نسوي سكوب نفهم ايش احنا قاعدين نشوف في الكولونوسكوبي. وان شاء الله حوريكم صور للجروس فيتشر حق الكرون وحق الالسريتيف كولايتس. هذه الجروس فيتشرز اللي نشوفها راح نفهم ليش تصير لما نشوف الهيستوباثولوجيكال فيتشر. نبدأ شيء بالجراس فيتشر في كرون ديزيز. الباول في كرون ديزيز راح تكون thick، ولأنها لما تصير thick راح تصير narrowed. هذا الستيتمنت جدا مهمة، وهذا الشيء يفهمنا ليش الناس اللي عندهم كرون ديزيز كثير يجيهم bowel obstruction، عشان يصير عندهم الباول thick وتصير narrowed، فتصير معرضة للobstruction أكثر من الulcerative colitis. الشيء الثاني حيصير جراسلي برضو على الانتستين اللي هو الألسرز. الألسرز نوعين، أبثس وديب. الأبثس تكون كده مكوزة الألسر وتكون ايرلي، هذا الايرلي ألسر، بعدين as the disease is progressing تبدأ تتحول إلى deep ulcer.
وفي عندهم ممكن يصير عندهم fissures which is a tear on the mucosa. ممكن يصير عندهم fistula which is a canal connecting two epithelium مع بعض. وممكن يصير حتى عندهم abscess، هذه مرة مهمة. الألسر مع الفشر يعطونا كده special appearance لما نسوي endoscope نسميها cobblestone appearance. هذه كده feature مميزة نشوفها بالكرون ديزيز، وحوريكم صورة إن شاء الله بعدين. بالنسبة للulcerative colitis الجراس feature it's just the mucosa in ulcerative colitis that is affected وتكون reddened وinflamed وبليد easily. تصير الميكوزا friable وإنها في الكولون فتstart to bleed. عشان كذا الناس اللي عندهم ulcerative colitis يصير عندهم بالrectum bleeding. ولما الكرون ديزيز يأثر على الكولون ويصير عندهم كولايتس راح يصير عندهم blood بالrectum. فلازم نفهم يعني لما أنا أشوف السيمتومز أسأل نفسي ليش يصير في blood، ليش ما يصير في blood، ليش يصير في abdominal pain. It's all explained by how the disease is going on وكيف قاعد يصير المرض عند البيشنت. بالسيفير disease of ulcerative colitis extensive ulceration راح يصير فيبدأ يدخلوا بسودو polyps. السودو polyps إنه الباول تحاول heals فتتكون هذه البولبس، وراح أوريكم هي إن شاء الله بالصورة. طيب هذا الجروس feature ليش قاعدة تصير؟ It will be explained by the histopathological feature. لما أنا أخذ بيابسي وأنظر تحت الميكروسكوب إيش راح أشوف في كرون، إيش راح أشوف في الألسريتيف كولايتس. في كرون راح ألاحظ لما أنا أشوف البيابسي إنه الانفلاميشن ترانسميورال. إيش يعني هذا الكلام؟ معناته يأثر من الميكوزا إلين آخر لاير، معناته إنه كل اللاير حق الجي آي تراك تكون involved. عشان كذا لأنه it's a transmural inflammation عندهم fistula، عندهم fissures وsecond bowel it gets narrowed it's really bad لأنه it's a transmural. صح إنه transmural لكن اللي يميزه is a skip lesion، بمعنى إنه مو كل الانتستين is gonna be affected. يعني حتلاقي منطقة normal ومنطقة abnormal، منطقة normal ومنطقة abnormal، نسميها skip lesion. هذا اللي يميز الكرون disease بعكس ulcerative colitis which is continuous. Also in Crohn disease راح يكون في عندهم chronic inflammatory cells and lymphoid hyperplasia، وتقريبا 60% من المرضى راح يكون عندهم جرانيلوما. نوع الجرانيلوما it's a non-cutating جرانيلوما تكون موجودة باللانجرهانز giant cells. وفي نقطة جدا كذا interesting موضوع الجوبلت سيلز. احنا عارفين الجوبلت سيلز وظيفتها الميوكس برودكشن، الناس اللي يكون عشان تكون طبقة الميكوزا وتعتبر protective layer. الناس اللي عندهم كرون ديزيز عندهم الجوبلت سيلز are present. طيب they are present that's normal، بس ايش الفكرة هنا؟ الفكرة هنا صح انها present لكن حيكون فيها genetic mutation. هذا الجينيتيك ميوتيشن تأثر على الميوسين برودكشن فيصير ما له فايدة، يعني يصير ما هو بروتكتيف ويخسر خصائصه الطبيعية. صح انها موجودة بس موجودة بدون فايدة. فهذه الفكرة انه وجود الجوبلت سيل وجوده كأنه من عدمه في كرون ديزيز انه حيكون ميوكس ما له وظيفته الأساسية. ممكن يصير عندهم crypt abscess as well. الulcerative colitis on the other hand الانفلاميشن بس يصير في الميكوزا ما يروح other layers just confined to the mucosa it's continuous ما في skip lesion. في له chronic inflammatory cells that infiltrate to the lamina propria. ممكن يكون عندهم crypt abscess والgoblet cell بالulcerative colitis مش موجودة. remember اربطيها انه المرض صار في الميكوزا only فالinflammation extensively there فما عاد في goblet cell ف they are not producing any mucus. That's what happens in ulcerative colitis. طب هذا السايت والجروس feature histopathological feature will help us to understand the clinical presentation حقت Crohn disease والulcerative colitis. الكرون disease الكورس حق المرض is chronic يعني when it starts و intermittent بمعنى انه يجيكي كذا فترات أشهر بالسنة يكون عنده abdominal pain he's sick و goes to the hospital وأيام he's okay. It's intermittent course with episodic acute flares and periods of remission. وas a physician مرة مهم لنا إن نفهم هل المريض داخل بفلير ولا ما داخل بفلير عشان المانجمنت وعشان حتى السيرجري. إنه لما نجيني مثلا البيشنت عنده stretchers عندنا في نوع يعتبر inflammatory، فلما يكون نوع هذا inflammatory during the acute flare أنا أعالجه بالمedications. إذا كان otherwise لا أعالجه بالسيرجري.
إذا كان بالأكيوت فلير، إذا أنا سويت anastomosis in those patients حيصير في leakage لأنه still inflamed, he's not okay. You have to understand which phase your patient is at. Yes, المرض يجيب acute flares and you have to identify that by lab test. الشيء الثاني كمان إنه البيشنت اللي عندهم Crohn's disease they are not all presenting in the same severity. The severity are variable من mild to severe to fulminant disease. And the severity, it's important. It's important to determine the severity of the disease. وأنا عشان أحدد السيفيريتي حق الديزيز لازم أفهم الكلينيكال برزنتيشن حق المريض. حتكلم عنها في المانجمنت إنه السيفيريتي بتأثر على المانجمنت. ممكن البيشنت عنده Crohn's disease وهيز asymptomatic وما عنده أي شيء. But that's important. نقدر نقسم بشكل أساسي أعراض الإنفلاماتوري باول ديزيز إلى intestinal و extra intestinal. هاي حتكلم عنها بعدين. الجي اي symptoms اللي تصير بالكرون ديزيز هي part من الانتستينال symptom. راح يصير عندهم chronic diarrhea. وأسباب الديارية في الكرون ديزيز لها أسباب متعددة. قد يكون سببها أنه عندك colitis فتصير bloody diarrhea. أوكي. قد يكون عند سبب الكرونيك diarrhea أن عند الإيليوم is involved والsmall bowel can be involved فيصير عندهم malabsorption فيصير عندهم ستيتورية بسبب الفات مال absorption. طيب برضو لأنه الإيليوم is affected والإيليوم له علاقة بالابزوربشن حق البايل. لما أنت ما تمتص البايل لأنه is affected البايل تعتبر irritating للكولون. فلما تروح البايل للكولون راح تسوي irritation للكولون فيصير في ديارية. فالديارية لها أسباب متعددة ولازم أنا أفهم إيش قاعد يصير مع المريض. And that's why they have a chronic diarrhea. والlower GI bleeding لما يصير عندهم colitis. abdominal pain جدا جدا مهمة. تعتبر important feature بالكرون ديزيز الابدومينال pain جدا مزعج للبيشنتس. ما له كاركتر معينة لكن قد يكون كاليكي لو كان في obstruction. قد يكون بالرايت lower quadrant فما هو necessarily كله feature معين لكنه they complain of that abdominal pain. بعض البيشنت ممكن يكون عندهم palpable mass in the right lower quadrant. البيشنت ممكن يكون عنده الفيتشرز حق الكرون ديزيز complications انه يكون عنده مال ابزوربشن تلاقي عنده فات مال ابزوربشن عنده ستيتوريا. ممكن يكون عنده الفيتامين ديفيشنسي هي لوك سيك والفيتشر حقت الفيتامين ديفيشنسيز. ممكن يكون عنده فيستولز ممكن يكون عنده فشر ممكن يكون عنده ابسيز. واحدة من الأشياء اللي تعتبر presentation جدا مهمة في ال IBD أو بالكرون ديزيز هي البيريانال ديزيز. قد يكون أول علامة إنه المريض عنده كرون إنه عنده بيريانال ديزيز. يعني ممكن يكون عنده فيستولا ممكن يكون عنده فشر ممكن يكون عنده أبسيز ممكن يكون عنده سكين تاج. يعني ممكن تشخصي مريض بكرون ديزيز إنه عنده سكين تاج. فكيف أنا أعرف إنه هذا البيريانال ديزيز suspicious إنه ممكن يكون له علاقة بكرون ديزيز؟ لما يكون recurrent ومالتيبل وكومبلكس وما عاد يروح أبد وتعطي علاج comes back to you again. ومثلا لما تكون فشر ما تكون posterior ولا anterior لا تكون lateral فشر. A lateral فشر is a red flag. Patient with a lateral فشر is a red flag is an indication to do colonoscopy أساسا. إنه lateral فشر هذه قد تكون كرون قد تكون IBD قد يكون HIV قد يكون أسباب أخرى. عشان كذا جدا جدا مهم إنك you pay attention وين موجود الفشر. فلما تكون بهذا الفيتشر perianal disease يعتبر كذا red flag إنه قد يكون Crohn disease. And I have seen a patient his first presentation كانت perianal disease only. كان دائما عنده abscess. Whenever they drain it he's not responding. Come back and go إلين ما بدأ كذا بعد تقريبا 3 سنوات he start to have abdominal pain وديارية. Then they discover إنه عنده IBD. هذا المشكلة إن إحنا نقول delay in diagnosis. So always try to understand. يعني موضوع إنك أنت recurrent و he's young وش قاعد يصير معه. Why? You ask yourself why. So always pay attention to your patient history to not delay the diagnosis and causing him a lot of issues. Other presentation أيضا مهمة. Low grade fever, weight loss and fatigue. و15% من المرضى قد يجوكي بالconstitutional symptoms without the GI symptoms. بس يجيك كذا fever, weight loss و fatigue. واحد يمكن يحسبه
كانسر، أو ممكن يحسبوا autoimmune disease، أو ممكن يحسبوا مثلا let's say celiac، وبعدين في الأخير يطلع عنده Crohn's disease. So just pay attention and take proper history from your patient. Sometimes it's حتى لو أخذت أحسن history في العالم, it's just how the disease is. It's really difficult to diagnose, and no matter what we do, sometimes you cannot catch the disease early because sometimes it's so vague. It's really difficult to predict إنه ممكن يكون Crohn's disease. That's the كده simplified the presentation حق Crohn's disease, خصوصا intestinal one. Ulcerative colitis on the other hand, الكورس disease it can be يعني ممكن ulcerative colitis يجيكي chronic intermittent, وهذا most common presentation, أو chronic continuous ما في أي remission, ما في period خلال الشهر أو خلال السنة المريض مرتاح فيها. أو قد يجيك البيشنت to the emergency with a sudden and severe diarrhea و dehydration و shock. الواحد يحسبه infectious diarrhea من كثر ما الموضوع is really acute و sudden. في الأخير نكتشف أن عنده ulcerative colitis. So yeah, it comes in different phases. So pay attention to that. GI symptoms الأساسية والميجر symptom والأساس في ulcerative اللي هي bloody diarrhea with a mucus. مرة مهم. Fecal urgency بمعنى إنه he feels like he has to go to the bathroom. With tenesmus إنه he needs to go to the bathroom. لما يروح التواليت and he pass the stool he feels incomplete emptying, يحس إنه في شيء لسه ما نزل. But that's a يعني common presentation بالulcerative colitis إنه يحس بهذا الشعور. وهذا التنزمس جدا مهمة لأنه قد تكون أيضا rectal cancer, so be careful. Abdominal pain is not something usually happens, لكن ممكن يكون كده discomfort, وممكن يجيك abdominal pain. abdominal pain مرة أهم مع Crohn's disease, ممكن cramps, وزي ما شرحنا سابقا تنزمس. Constitutional symptoms نفس الشيء ممكن تصير مع Crohn's disease لكنها less severe. نقدر نختصر إنه Crohn's disease يجيكي as a systematic presentation أكثر من ulcerative colitis. سواء كان ulcerative colitis. طيب. Now we go to the radiological presentation. When you do imaging to the patient في feature كده معينة نشوفها بالإيمج بالكرونز ونشوفها في ulcerative colitis. في أشياء مهم جدا نفهم كيف نقرأها, قد تكون emergency, قد تكون indication for doing surgery. في الكرون ديزيز ممكن نحن نشوف الانتستين وول يصير thickened و edematous, في mucosal enhancement, ممكن يصير في mesenteric fat stranding, creeping fat. كل هذه الأشياء الفيتشر تكون indication of an active disease. برضو سواء كان ulcerative colitis ولا Crohn's disease, لما يجيك البيشنت abdomen he's known to have an IBD و come to you with abdominal pain و bowel distension, مهم جدا نسوي x-ray to exclude perforation. كيف بيطلع البرفوريشن بالx-ray? air under diaphragm. Known history of IBD, air under diaphragm, it's a perforation, take the patient to the OR immediately. If you lift the patient in the medical ward giving him just IV fluid or antibiotics, he will die. You have to fix him in the OR. هذا بالكرون disease as a radiological findings. ulcerative colitis يعني usually بالmild والmoderate disease يكون normal x-ray, لكن لما يكون بالسيفير disease نحن ممكن نشوف في الكولون في loss of the histera, بيصير عندنا كده special appearance نسميها lead pipe appearance. ممكن احنا قلنا الاكس راي بالمايل تو مودريت اتس نورمال, لكن ممكن لو سوينا باريوم انيما الديتكت الايرلي تشينجز, ممكن نشوف granular appearance of the mucosa, deep ulceration, loss of the histera, pseudo polyps ممكن تصير مع الباريوم انيما نشوفها that appear as a filling defects. So these are the findings بالimaging, لكن في الأخير clinical presentation والendoscopy والcolonoscopy أهم بكثير من radiological findings لما يكون الموضوع stable. لكن لما يكون emergency sometimes we have to do أساساً imaging to rule out perforation as we just said. طيب سواء كان Crohn's disease أو كان ulcerative colitis, there's what we call extra intestinal features, وهذا يعطي ال IBD بعد آخر as a disease, يخليه إن الموضوع أكبر من إنه just bowel disease. الناس اللي عندهم IBD they can present with ocular manifestation, articular, skin, liver,
kidney a lot of presentation. نختصرها فيه الآيز ممكن يجيك يوفيايتس، إبسكلرايتس، كونجكتيفايتس. الجوينتس يجيكي أرثرايتس. أوكي، وقد يكون بتو تايب 1 وتايب 2. الفرق بين تايب 1 وتايب 2 إنه تايب 1 يجيكي أكثر مع الأكيوت فليرز ومع other extra intestinal manifestation it goes away. تايب 2 لا، يجيكي غالبا chronic وممكن يكون بس هو البرزنتيشن الوحيدة عند البيشنت. وحاجة أيضا نقطة مهمة ankylosing spondylitis which is the involvement of the sacroiliitis sacroiliac joint. هو ankylosing spondylitis قد يكون مرض لوحده rheumatological disease أو قد يكون مع IBD، وهو مرتبط لو نتذكر في البداية قلنا في الجينيتيك HLA. ankylosing spondylitis مرتبط ب HLA P27 gene comes with these patients عندهم ankylosing spondylitis. والشيء الثاني المهم في ankylosing spondylitis يعتبر irreversible presentation. هذه الextra intestinal features كلهم يعتبرون reversible، بمعنى لو أنت عطيت البيشنت الأدوية وهذه الأمور تذهب هذا البرزنتيشن وتذهب هذا الفيتشر تروح تتعالج مع المرض. لكن في other two features يعتبروا irreversible، حتى لو عالجت البيشنت وعملتي سيرجري تظل موجودة. الانكلوزنج spondylitis once it happens خلاص ما تروح لوحده أبدا، ما تروح نهائي مع علاج ال IBD. يعني you start to treat it as an entity لوحدها. واللي هو السكليروزنج cholangitis which is واحدة من liver complication، هذه حتى ممكن تتطلب liver transplant. فهذول two extra intestinal they never go away حتى لو عالجنا ال IBD. skin راح يكون عندهم erythema nodosum، وهذه تكون مرتبطة بالديزيز activity كثير مع البيشنت during الفلير تصير معهم. بايوديرما gangrenosum. liver and biliary tree حيكون عندهم primary زي ما تكلمنا عن sclerosing cholangitis خصوصا مع ulcerative colitis، fatty liver. chronic hepatitis, cirrhosis and gallstones. gallstones لأنه يصير عندهم malabsorption للفات فيتكون عندهم الgallstones. nephrolithiasis هي الكدني ستونز، سببها لأنه عندنا البايل أسيد it will not be absorbed فالأوكساليت راح يزيد فيتتكون عندهم الأوكساليت ستونز. فممكن يجيكي patient to the emergency presenting as renal colic ودائما تتكرر معه. On examination you find there are fistula on the skin. The patient complain diarrhea. He looks sick and ill and lost a lot of weight. فتعرفي إنه تربط الموضوع إنه kidney stones ممكن يكون سببها Crohn's disease لأنه عنده فيصير عنده kidney stones. So it's something really important to pay attention to that لأنه a kidney stone can present acute to the emergency and إذا كان في obstruction وما تعالج يصير عندهم UTI ممكن يصير عندهم renal failure. So we have to be careful. venous thrombosis مرة مهمة. الناس اللي يكون خصوصا عندهم Crohn's disease they are losing حتى البروتينز وهذا يأثر عليهم فيصير عندهم increasing risk of thrombosis hypercoagulation زائد إنه inflammatory disease والinflammation أساسا يزود the risk of thrombosis. I have seen one of the patients he just came to the hematology clinic for consultation because he had a PE and he had a Crohn's disease. هذه نقطة جدا مهم لازم ننتبه لها خصوصا لما البيشنت حيتنوم في المستشفى ويقعد فترة طويلة فلازم نعطيهم prophylactic للvenous thrombosis. It can be life threatening. that's one of the extra. المختصر إنه نبي نوصل إنه ال IBD it's not only a bowel disease it can also affect the patient. يعني حتى لو نتذكر في ال risk factors كان استخدام ال NSAIDs. الناس اللي عندهم arthralgia أو arthritis هيستخدموا NSAIDs. فلازم نحن نأكد على هذه النقطة جدا جدا مهمة ونسأل المريض عنها. ممكن البيشنت ما سألتي إنه عندك arthritis وعنده Crohn's disease وقاعد ياخذ ال NSAID he's having flares أعطيناه كل الأدوية في العالم. في الأخير simple question do you have a joint pain يقول لك إيوه إيش تستخدم NSAIDs. حلنا المشكلة. جدا جدا مهم نفهم البيشنت كامل ونعرف كل شيء فيه عشان نعرف نعالج المريض. هذا الصورة اللي وعدتكم أوريكم هي الصورة على اليسار هذه Crohn's disease. الحاجة البيضة هذه اللي هنا أو أقدر بس هذه هي الألسر الكبيرة اللي هي الموجودة ونقدر نشوف إن نشوفها في محمد رسول الله بالباول.
الصورة الثانية هي عند الالسريتيف كولايتس. هذه هي السودوبالبس كذا الكلاكيع اللي طالعة، هذه هي السودوبالبس. نقدر نشوف البلد. So the mucosa is there is a friability of the mucosa and that's why it start to bleed. But that's it's a colonoscopy for both Crohn's disease and ulcerative colitis. Okay. We finished part 1 and part 2, and now we understand what is ulcerative colitis, what is a Crohn's disease, and now we will understand how to manage our patient. Crohn's disease و ulcerative colitis management, diagnosis and treatment في principles معينة عشان ما ننسى. In Crohn's disease, the principle of diagnosis, it's always starting with thorough history, physical examination, abdominal examination, anal examination, digital rectum examination. جدا مهم you do all of these things to look for all features of the disease we just talked about. We have to document any extra-intestinal manifestation of the disease, and we have to evaluate for the presence of perianal fistula. We have to perform endoscopy and obtain intestinal biopsy. Whenever you suspect Crohn's, you have to do endoscopy. And we do imaging sometimes to evaluate for the location, severity of the disease, also to identify complications. Lab studies وهي الأشياء مرة مهمة ونبدأ فيها as a basic investigation للpatient. We always start with CBC. We start with CBC liver function test. We do حتى serology, CRB, ESR. كل هذه الأشياء تساعدني ليش؟ To rule out differential diagnosis and to monitor and assess the disease severity. Stool, a patient present with diarrhea, we have to exclude the infectious causes. حتى لما يكون البيشنت أساسا مشخص بالآي بي دي، هذول ياخذوا immunosuppressant، فممكن يكونوا معرضين أكثر للinfectious causes. So we have to rule it out and do stool analysis. السيرولوجي عندنا نحن 2 antibodies مرتبطين مع الانفلاماتوري باول ديزيز، الانتي ساكرومايسيس سيرفايزياe antibody والانكا اللي هو الانتي نيوتروفيل سايتوبلازميك antibody. They are not diagnostic، لكن وجودهم يهمني أنا بتشخيص المريض. الكرون ديزيز مرتبط مع الانتي ساكرومايسيس antibody اللي هي ال ASCA، والالسريتيف كولايتس مرتبط مع الانكا. فإذا كان هذا positive وهذاك negative، إذا كان ASA positive والأنكا is negative 90% chances إنه عنده Crohn's، وإذا العكس 90% عنده ulcerative colitis. Negative doesn't rule out the disease. Other tests also we do اللي هو calpoprotein to differentiate between inflammatory causes of the diarrhea and IBS to differentiate between these two entities. So calpoprotein. But that's the importance of obtaining laboratory studies, and that's how should your diagnosis be based on history, physical exam, lab test, and then other investigations as needed. The principles of treatment. We treat Crohn. مو أنا بس أشخص المريض أنت عندك IBD. لا، أنت عندك IBD لازم أحدد النوع Crohn's ولا ulcerative colitis. عندك Crohn ما يكفي اني اعرف انه عندك كرونز، لازم اعرف ايش السيفيريتي حقة المرض، ايش الفيز اللي انت فيها اكيوت ولا ريميشن، وايش الريسك اوف بروجريشن اوف كرون ديزيز. ايش يعني هذا الكلام؟ ايش يعني ريسك اوف بروجريشن؟ لما في حاجه اسمها الناتورال هيستوري اوف ذا ديزيز، يعني ايش بيصير على المرض اذا ما عالجته. اذا انا ما عالجت كرون ديزيز فهو حيتنقل من كونه انفلاماتوري ديزيز الى ستريتشرينج الى obstruction، فيبدا الديزيز يتنقل بهذه الفيزز الى ما وصل مرحله very difficult و I have to do surgery do a lot of things. ممكن تحط المريض في الأخير إنه يكون TPN Total Parenteral Nutrition أو Small Bowel Transplant. فعشان كده لازم نعرف كيف how to assess the risk of a progression وكيف نحدد هذا الشيء. نتكلم إن شاء الله عنه نهاية اللكتشر. طيب، فأنا هذه البيسكس اللي أمشي عليها عشان أقدر أعالج البيشنت. Surgery, it could be required to manage complication and to manage the complications and is an option for isolated short segment disease. يعني فيه indication معينة إني أنا I do surgery بالكرون disease if I failed medical treatment. إذا البيشنت كان child وصار عنده failure to thrive. إذا البيشنت صار عنده complication. Okay, صار عنده complication, fistula, stretchers, whatsoever, we do surgery. So in these situations we have to do surgery. Lifestyle modification مهم. smoking cessation، إن هذا ممكن يقلل من الفليرز والcomplications.
and we always have to keep monitoring the disease activity and we screen for complication على المدى الطويل عشان يكون عندنا proper outcome. لأنه ممكن أنت at any point at any stage of the disease we have to change the management لأنه تغيرت السيفيرتي وصارت عندي بعض الcomplication. So هذا البرنسبل حق التريتمنت will help us to be able to treat our patient medically يعني بالmedication. يعني هو العلاج الأساسي Crohn's disease is a medical therapy not surgery. Surgery is not a curative in Crohn. In Crohn's disease surgery it's only for complication. It's never curative. If you remove it will go back again لأنه يأثر من mouth to the anus عكس Crohn's ulcerative colitis. الميديكال ثيرابي أو الأدوية أنا أستخدمها لل IBD in general تنقسم قسمين induction و maintenance. induction إنه هو جاكي بفلير تعطيه الدواء to induce the remission. بعض البيشنت it's enough to do induction. بعض البيشنت they need maintenance which is to be on this medication for forever for your life. okay. طب أنا كيف أختار الاندكشن أسوي maintenance ما أسوي؟ يعتمد على السيفيريتي. احنا نقسم الكرونز إلى mild, moderate and severe. المايلد patient إيش يعني mild patient؟ المايلد patient ambulatory patient يجيك يمشي يدخل عيادة ما عنده أي مشاكل he looks fine. الدايتري انتيك حقه نورمال ما قل ولا عنده أي مشاكل في الأكل. weight loss بسيط أقل من 10% وما عنده أي complications. هذول البيشنت يعتبروا mild يحتاجوا فقط induction للريميشن يعني فقط يحتاجوا induction therapy. الاندكشن ثيرابي اختياره يعتمد على وين موجود المرض. إذا كان كرون ديزيز فقط موجود في الإيليوم بالرايت كولون راح نعطيهم controlled ileal release budesonide which is a type of steroids. إذا كان colonic يعني colitis I use oral systematic corticosteroids. in some cases ممكن نستخدم السلفاسالازين بس هذه نقطة جدا مهمة. السلفاسالازين يعتبر من 5-ASA هذا المفروض ما نستخدمها في الكرون ديزيز لكن نستخدمها فقط في حالة واحدة لو كان colitis. ليه؟ لأنه السلفاسالازين يعني it gets activated by the intestinal أو colonic bacteria. That's why ما له أي فائدة بالكرون ديزيز إلا في هذه الحالة. طيب هل أحتاج maintenance للكرون ديزيز بالمايلد؟ إذا كان البيشنت asymptomatic والrisk of progression نتكلم عنها بعدين is low ما يحتاج maintenance. لكن لو كان mild وعنده high risk of progression ويستمر عنده الانفلاميشن he comes back to you لا نعطي له maintenance treatment والانتي تي ان اف الفا انتي بودي. ولما انا اعطي هذه الادويه او اعطي اي دواء انا لازم اعرف ايش السايد افكتس ايش الكونترانديكيشنز ايش البريكوشنز اللي لازم اسويها خصوصا انه هذا immunosuppressant. الانتي تي ان اف الفا انتي بودي قبل اعطيها لازم انا اي سكرين ماي بيشنت فور latent تي بي ونحن اساسا سوسايتي عندنا تي بي بيشنتس a lot فلازم نحن وي سكرين فور latent قبل لا اعطي الانتي تي ان اف الفا. لو اعطيته هو عنده latent بيصير عنده تي بي ممكن يموت بسبب التي بي مو بسبب الكرون ديزيز. هذا بالنسبه للمايلد. نجي للمودريت. ايش يعني مودريت كرون؟ يصير عندهم فيفر الويت loss يصير أكثر من 10%. يصير عندهم significant abdominal pain عندهم nausea they are more sick بهذه الفيتشرز. هذول حيحتاجوا induction ويحتاجوا maintenance. الاندكشن قد يكون combination therapy يعني أعطيه 2 medications مع بعض أو أعطيه monotherapy. الهدف من الكومباينيشن والهدف أساسا من المينتنس إننا we are not dependent على الستيرويدز ما نستخدم الستيرويد forever. ما يصلح هذه نقطة مرة مهمة ما يصلح نستخدم الستيرويد as a maintenance. We should not be dependent on a steroid because of their side effects. It's really bad. We only use it for induction in some patients. الcombination therapy هذا يكون عبارة عن oral systematic corticosteroid مع immunomodulator أو anti TNF alpha antibodies. هذه واحدة من الcombination therapy regimen. الريجيمن الثانية ما فيها ستيرويد نعطيهم anti TNF alpha زائد الاميونوموديليتر. المونوثيرابي إذا راح أستخدمه المونوثيرابي يفضل أنه يكون a biological medication ما نستخدم مثلا steroids لوحدها in this case. المينتنس احنا قلنا في الكومباينيشن راح يكون في steroid فيستart to taper and discontinue الكورتيكوستيرويد ونستمر على النون-steroid agent سواء كان هو الامينوموديليتر ولا الانتي تي ان اف الفا ايا كان منهم اللي ادى الى الريميشن. او ممكن نحن نستخدم حتى في المينتنس combination therapy اللي هي الانتي تي ان اف الفا والامينوموديليتر.
وإذا كان في perianal disease لازم نستخدم اللي هي الانفلكسيماب الانتي تي ان اف الفا انتي بوديز. السيفير patients هذولا اللي يكونوا عندهم fever مرة عالية، عندهم complication obstruction persisting vomiting peritoneal signs بسبب صار عندهم perforation، صار عندهم abscess formation، هذولا ما يصلح يتعالجوا as an outpatient. هذولا we have to hospitalize them، we have to consult surgery لأنه إذا كان في obstruction كان في perforation we have to talk، لازم السيرجري يعالجوا المريض، الأدوية ما حتمشي معاهم، لازم يكون في nutritional support ونعطيهم IV not oral IV systematic corticosteroid وانفلكسيماب. This is how we manage the patient عندهم Crohn's disease medically. That's about a Crohn's disease. البرنسبل حقت المانجمنت أو الدايجنوسيس حق الألسريتيف كولايتس هي نفس الكونسبت والبرنسبل حقت الكرون ديزيز، هيستوري، فيزيكال اكزام، ايميجينج، لاب تيست وكولونوسكوبي، نفس الابروتش، بس الريزولت حتكون غير. التريتمنت نفس الشيء، الألسريتيف كولايتس هو نعالجه ميديكلي، لكن لازم نعرف انه السيرجري is curative in ulcerative colitis، مو لانها curative بعمل له سيرجري اول ما شخصوا ulcerative colitis يلا روح نعمل لك سيرجري، لا، في الاخير انا بشيل القولون، راح اشيل الريكتم. That's a very bad surgery and the patient حيعيشوا طول عمره مع الستوما. That's not good. فنحن السيرجري مقننة بانديكيشنز معينة، صح انها curative، صح انها protect against colorectal cancer، هنتكلم عن هذا بعدين في الكومبليكيشن، لكن is very difficult surgery. ايش الانديكيشن حق السيرجري؟ والله الميديكال ثيرابي has failed، صار عنده complications، وفيه زيادة يعني شرح للانديكيشن حق السيرجري حق الالسريتيف كولايتس. مثلا الاكيوت اتاك مقصود انها emergency surgery، لو جاكي failure of medical treatment، toxic dilatation هو toxic megacolon، هذا لو تركناه يدخل perforation، هذا لازم نسوي surgery. hemorrhage that is not treated by resuscitation we have to do surgery. perforation another indication as a chronic disease incomplete response to the medical treatment ودخل صار steroid dependent، لا خلاص صار steroid dependent أنا لازم أسوي surgery. والله يعني نحن دائما الناس اللي يكونوا عندهم IBD بعد 10 سنوات من التشخيص نبدأ لهم surveillance للكولوريكتال كانسر، عندهم high risk للكانسر، فلما نعملهم السيرفيلينس ونلاقي انه عندهم ديسبليزيا بالكولونوسكوبي خلاص هذا انديكيشن ان اسوي سيرجري تو بروتكت ذا بيشنت من الكانسر. فهذا بالنسبه للسيرجري as a treatment، لكن الاساس medical unless I have an indication to do surgery. نفس الشيء نفس البرنسبل عندنا general management، سواء انا بسوي سيرجري او بسوي medical لازم يكون في rehydration، لازم يكون في rehydration because they have a chronic diarrhea and they lose a lot of fluids. لازم يكون في supplementation للnutrition deficiencies، لازم يكون في supplementations للnutrition that can be as a NGT أو as a TPN. The medical treatment of ulcerative colitis the same thing، راح نفس الكرون disease حنقسم البيشنت إلى mild, moderate, severe or refractory. طبعا كيف أعرف إنه هذا البيشنت mild، كيف أعرف إنه moderate، كيف أعرف إنه severe؟ عندنا حاجة اسمها عندنا اللي هو الكرايتيريا هذه تحدد السيفيريتي. تحديد السيفيريتي يعتمد على قد ايش blood stools per day ينزل البيشنت، التمبراتشر، الهارت ريت، الهيموجلوبين ليفل، والإريثروسايت سيديميشن ريت، والإي اس ار. البلادي ستول لما تكون أقل من 4 والبيشنت ما عنده فيفر والهارت ريت حقته نورمال والهيموجلوبين above 11 والإي اس ار أقل من 20 نعتبره مايلد. المودريت البلادي راح يكون من 4 إلى 6، التمبراتشر شوي ترتفع، الهارت ريت شوي يبدأ يرتفع، الهيموجلوبين يبدأ يكون من 10.5 ل 11، الإريثروسايت بدأ يرتفع، هذا المودريت. The same thing goes for severe، لما كل بارامتر تكون فوق الكت اوف بوينت نعتبره severe patient وحيتعالج بطريقة معينة. المايلد بيشنت راح نعطيهم ال 5-ASA إذا ما تحسنوا عليها اللي هو السلفاسلازين أو ما they are not able to tolerate it راح نعطيهم topical steroids or oral just for induction at this point في المايلد only induction، ما في maintenance، يبدأ المينتنس من المودريت والسيفير.
ال 5-ASA, these medications, they have complications such as immunothrombocytopenia, megaloblastic anemia. فنحن we always have to understand the medication contraindications, complications and drug interactions. إنه قد تكون السبب إنه not tolerated أساسا و causing issues to the patient. أنا ما أقدر أستخدم، I have to go to the second line. المودريت for induction هنستخدم oral and topical 5-SA or steroids as a maintenance anti-TNF therapy. Severe or refractory high dose, we increase the dose of oral and topical 5-SAs. Systematic corticosteroids and anti-TNF استخدامها يعتمد على الكيس حق البيشنت والسيتويشن حقته. So we now understand how to treat those patients. Now we have, if we are not treating هذول المرضى بشكل كويس، ما انتبهنا للإنديكيشن حق السيرجري، تشخصنا المريض متأخر، المريض ما جاكي بدري، قد ندخل في الكومبليكيشنز. الكومبليكيشن اللي تربط الكرون والألسرتيف هي الكانسر، colorectal cancer. Again, البيشنت اللي يكون عندهم IBD with their Crohn's or ulcerative colitis, they have to be screened for colorectal cancer after 10 years من شخصوا بالIBD, and we continue that surveillance every 2 years by colonoscopy. فهذه complication مرتبطة بالاثنين. بالنسبة للكرون ديزيز زيادة حيكون عنده فاستولا لأنه transmural disease, short bowel syndrome، وهذا مرتبط as a disease إنه يبدأ يأثر على السمول باول، فيأثر على يعني كمية مرة كبيرة من السمول باول، فتقل الابزوربشن اريا، فيدخل في مال الابزوربشن، او بسبب السيرجريز المتكررة نسويها للمريض، نشيل من السمول باول فيصير عنده شورت باول سيندروم. ستينوسيس ستريتشرز لها نوعين، انفلاماتوري ونون انفلاماتوري. المهم نعرف نفرق بينهم. كيف نفرق بين الانفلاماتوري والنون انفلاماتوري؟ عن طريق الاي اس ار والسي ار بي. اذا كانوا مرتفعين انفلاماتوري العلاج ستيرويدز، إذا كانوا مش مرتفعين معناتها نون انفلاماتوري العلاج حيكون سيرجري. perforation بسبب التوكسيك ميجا كولون والدايليتيشن والانفلاميشن نفسها فيدخلوا بيريتونات. That is an emergency surgery. Remember air under diaphragm. Primary sclerosing cholangitis, impaired bile acid reabsorption, abscess formation, other systematic complication malabsorption syndrome and amyloidosis. أي inflammatory disease غالبا يكون عندهم amyloidosis. الألسريتيف كولايتس hemorrhage سواء acute or chronic ويصير عندهم أنيميا، وقد إذا كان acute يدخل بهemorrhage. toxic megacolon بحد ذاته اللي هو an extensive dilatation يدخلوا بالperforation. fulminant colitis وإذا ما عالجنا الفلامنت colitis يدخلوا بtoxic megacolon ويدخلوا perforation. كانسر زي الكرونز لكن الريسك حق الألسريتيف كولايتس أعلى. colonic strictures and amyloidosis. Those are the complications. You have to know. يعني إحنا لما ندرس الكومبليكيشن ما ندرسها فقط بالاسم، ندرسها أيضا بالبرزنتيشن وبعلاج هذه الكومبليكيشن. طيب now we go for prognosis. IBD is a long-term disease and البيشنت حيتعايش معه. فأنا إيش أقول للمريض؟ إيش البروجنوسيس حقته؟ إيش الخيارات اللي أنا أمامي؟ بالنسبة للكرون ديزيز اللي هو كيف نحدد الديزيز بروجريشن، وهذا شيء مرة مهم في العلاج وأيضا البروجنوسيس حق البيشنت. أول نقطة عشان نحدد الديزيز بروجريشن والبروجنوسيس والإيج. The younger خصوصا تحت 30 سنة the worse the outcome. The early need for steroid use, it's not a good thing. Small bowel involvement is so bad. يعني small bowel involvement, if they can extensive, you might end up TPN, small bowel transplant, and that's not an easy thing to do for your patient. Perianal or rectal disease, previous stenosis, fistula and/or abscess, and visceral adiposity. Ulcerative colitis, يعني they have a better life expectancy than الناس عندهم Crohn's disease. They have a normal life expectancy, but you always have to pay attention to the complications complications اللي تصير مع البيشنت عندهم ulcerative colitis. And that's conclude today's lecture about the IBD. We discussed 3 major points about the IBD to understand how to approach our patient, risk factors, presentation, and management. So by the end of this lecture, I hope that you are more interested to read about the IBD لأنه البروسيس في medical teaching is not only
إنك you listen to the lecture وانتهى الموضوع. We are trying to simplify things for you, and in the same time my goal is to make you more interested to read more about the disease. It's really an interesting topic, really important. I hope you enjoyed it. If you have any question, you can contact me on my Twitter. Thank you.